Azul fell-awen, aslamane-nwen ɣer lacين-inu, lacين La Routine d'une femme kabyle. Ass-agi-nni di lehna ad k-t-id-snataɣ akk acu d-tuɣ kulli i Remḍan-agi-nni. Ncalleh ad tnuẓum ṣṣeḥḥa d lehna, ncalleh d ayen ad d-yawin kulli ayen yelhan. Donc ad nebdu. Uɣeɣ-d takukut tamecṭuḥt ay ack-itt تاع 3 لتر. السومينس تخدم 136,000 رخيص مليح مليح. أي ack-itt هاتان رنيغ-d الكيسان أي ack-iten داغني كوامان أثنيذ كذا جيني أثني 90,600 أي ack-iten داغني كيف كيف. ذا جيني البلا على الفور ذا مشطوح كان وعطيت 50,000 ساعة مقرانينس الماس وعد أمشطوحيس هذان اللي قراتنا. المهم ذاكيني غوغاد ثيرنجاوين ديس ثيرنجاوين نطام ثيرنجاوين ويفكي هكا كيني زاغيس كوكتي تبينين على بيان في فرشيضين وكذ البواس الدانت 6 سنة عيون يون هاثان وكيد الموس ثوبت كستانجو ثكينطا تبدا تداك كذلك تنجاوين نطام 6 داغني كيف كيف كذلك داغني كون دنيغ 6 طنجاوين ويفكي أي ack-iten وين يبغى ندياغ وعطي دكا كيني 85,000 يجي دوغاغ نقص هذا في كذا كيني وعطي داغني على الفور ساغ ديجا 6 رنيغ 3 النظام أي ack-iten تعال تاع الفور ديجا توالمت تاع الغوري هكا كيني 3 سات البلانس سبيسيال كيكي والله مش فيها شريط تدوها وهاد داغني وكيني سبيسيال الفور إلي فلون هاثان نمشي نخدم أي ack-it وكو عطيت 60,000 ثمر ميطاكي داغني يشرب هذي لهنا وغاختيد 120 ملي تيدوغ يفاكيني داغني ack-it كيف كيف هاتان نغموينس نعرف ثقيلة وغاختي 120,000 ça un bouton sur le noir
هاكينو غاد 6 لي بول نوار اياش كيثن داغن يشربها ينش كيثن سوليد هاكينو غاد وكينا كاكيني يطامن كاكيني ديس شلاضة ايني شي هوان دو توت لي فاصون واخثني داكا كيركل فيكل اشو كل يون وحدس وغدوي كذا يعني كايني 6 لي بول كيتوك تدني على شحال 6 كي لي بول واخثني 75,000 وكاين يوقف 20,000 ستيض بسينة كينيا واخثنيت 90,000 هنا داني 6 كيلو بلا واخثنيت 100,000 600,000 ايش كيف نداني كيف ماذا كينيا هاد الصرفي ديس داني ايني فيه هوان ذا مقران ينغجا كينيا خدم هكا وكو غافيت 55,000 وكذاكي وغافني داغن إلي ديسير 120,000 أثنيت شبحان يانا بريزونطابل هني تسرسض موفراني غامها وكذا نوع 6 كينيا 6 الكيسان بوامان وغاثنيد باش كني نستخدمها القيس لي زانغريديون مويف كي عامل الفارينة عامة وكذا كواثنيد 30,000 وكذا غني انا خنيد كان كاكيني زيادة الكيسان داني بوامان وكذا كواثنيد 50,000 اثنيد يانا ملحن اش كيسان دانو كذا بريزونطابل اشو دو غادا نديرو وغاتيكي سبيسيال إلي فريت كذا كواختيد 20,000 يوث متساكيني وغاختيد 35,000 يوث الميرد 6 تنجاوينا كينيا إلي ديسير التيت تيدا مش خدمت ذا كينيا وغارد سبيسيال الطرق ضكا ديك كوزيتيش ذاكيني غادي يرس بابي كويسون ذاكيني غادي يرس الالومنيوم ذاكيني غادي يرس البابي نظن ترونسبارون هاثان ذاكيني تعرض بريكي انا تعرض كيكيني الحاجه كيكي ديك كوزيتيش خما خفيد كينيا نوار بلون يشبح مليح السومين سيرنو أغلي ثارة 35,000 ما عجبك تيت أو تيديني عندها إيجي تخدمها هاني غد طابليي هاثان يسعى داغني الجيف ويسعى فصورفيت باش كني تصفر دار غرز وكذا عني واخفيت
55,000 أرنيغد وكذني سبيسيال إطابلة عندها سروسو سفلين سيرفسيين داخليكيني تسرصل ثفرشات ناخذ جنوي تلموس أين الكل يتسيلين في الطابلة كيف داني خمغ في دنواري بلون أرنيغد ذا نويكي نداير سفلينس الكيس وكذا كيني خمغ ثنيت 15 مليون وكذا كي والله ما شفيغ شحال هني دعاء يستة فوالا هثن شو دعاء رمضانيكيا ذي الهنا هذي ربث نوزم الصحة للهنا ان شاء الله هذي يكسر كل وين ندير اكو تجا ذي الهنا الصحة ارثك النظام وينو راضي ابوني وغادي اكتيفي لا كلوشينيس باش كني يرثك تيتصاوضوا جديد او ندينا صحة رمضان نون الكلية اما ريد زير اما فرا الجزائر او ندينا صحة سحوركم قيمت ذي لهنا ارثك النظام ذي لهنا ربي